والله حتى مصر وتونس شيء. الرشوة عندنا نحن كل واحد يسمي فيها اسم، ترى شوفوا عندنا نحن شن جوها. وين ماشي وين؟ بنعدي من هنا. تريد تعدي باش هيك وهيك باش تعدي يا ابوي. بشبش. باش كيف؟ يا غيمة يا جايبة قطرات المية، بشبش اسمها توا. باش كيف؟ البشبش قال لك. توي باي خوتنا التوانسة طالعين بشكل جديد، ما يزعلوش مني عاد، ما ربيع ولي عرفتوا، خلوها ربيع كلها، في حاجات ضروري حولا تحشم فينا يا راه توجعني القصة. ترى شوفوا التوانسة كيف دايرين في الرشوة. اوقف خويا. شوف فيه؟ امورك ça va تمام؟ مية مية والله. افرح بيا خويا. وينك؟ افرح بيا خويا، افرح بيا صاحبي. يعني ما تنجمش تفهمني انت. افرح بيا، افرح بيا. شو ندير؟ نعلق عقد ضي على شنباتي ولا شو ندير؟ افرح بيا ولا سير على حالك. معقول؟ والله ما فهمت يا جماعة جديات. ما فهمتش. افرح بيا كيف افرح؟ نفرح بيك انت تصلي، نفرح بيك، نفرح بيك بعد تجيب لنا جايزة، تفوز في كورة، تدير حاجة مفيدة، تطلع جايزة نوبل. نفرح بيك بعد تدير حاجة قوية، صح ولا لا؟ تونسي ليا، لكن مش تقول لي افرح بيا. افرح بيا. مصرية يقولوا فيها بطرق واجدة، عرفت؟ لكن ندويكم مع اللي على الحدود. زرقني بكلمة يا جماعة، نبي شوفوا بس. وين يا بركة؟ بنعدي من هنا. باهي ذوقنا حلاوتك. احترم نفسك، شنو هذا؟ والله شنو هذا؟ صار حد.